السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم جميعا في قناتنا. اليوم راح نتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو كيف نبني عادات قوية تغير حياتنا للأفضل بطرق بسيطة وفعالة. كثير منا يحاول يبني عادات جديدة، لكن للأسف بعد فترة نرجع لعاداتنا القديمة. السبب لأننا ما نعرف الطريقة الصحيحة لبناء العادات. أول شيء لازم نفهمه إن العادة مثل البذرة، تحتاج وقت ورعاية عشان تنمو وتصير شجرة قوية. ما نقدر نتوقع نتائج سريعة، لكن نقدر نضمن نتائج مستدامة إذا طبقنا الخطوات الصح. الخطوة الأولى هي إننا نبدأ بخطوات صغيرة جدا. يعني مثلا لو هدفك تقرأ كتاب كل أسبوع، ابدأ بقراءة صفحة واحدة كل يوم. أنا عارف إنها تبدو خطوة بسيطة جدا، لكن هذا هو سر النجاح. لما تكون الخطوة صغيرة ما راح تلقى أي عذر يمنعك من تنفيذها. النقطة الثانية المهمة هي ربط العادة الجديدة بعادة قديمة موجودة. مثلا إذا كنت تبغى تبدأ عادة التأمل، اربطها بشرب القهوة الصباحية. خلي شرب القهوة إشارة لبداية جلسة التأمل. هذا الربط يساعد دماغك يتأقلم مع العادة الجديدة بشكل أسرع. ثالثا، لازم نخلي العادة الجديدة سهلة وممتعة قدر الإمكان. يعني مثلا إذا هدفك تمارس الرياضة، اختار رياضة تحبها وخلي كل شيء جاهز من الليل: الملابس، الحذاء، المعدات. كل ما كانت العادة أسهل، كل ما زادت فرص نجاحك في الالتزام فيها. نقطة مهمة جدا هي المراقبة والتتبع. استخدم تطبيق أو دفتر صغير وسجل تقدمك كل يوم. هذا التتبع يعطيك دافع قوي للاستمرار، خاصة لما تشوف سلسلة إنجازاتك تكبر يوم بعد يوم. وما تنسى إن الفشل جزء طبيعي من الرحلة. إذا نسيت يوم أو يومين، لا تخلي هذا يحبطك. ارجع على طول للمسار الصحيح واستمر. المهم مو إنك ما تفشل أبدا، المهم إنك تقوم بسرعة بعد كل فشل. نصيحة ذهبية: استخدم قاعدة الدقيقتين. أي عادة جديدة تبغى تبنيها، اجعلها ما تأخذ أكثر من دقيقتين في البداية. مع الوقت راح تلاقي نفسك تزيد المدة تلقائيا. كمان شيء مهم هو إنك تخلق بيئة داعمة لعادتك الجديدة. يعني مثلا إذا هدفك تقلل من استخدام الجوال، خليه بعيد عن السرير وقت النوم. البيئة المحيطة فيك لها تأثير كبير على نجاحك. لا تنسى تكافئ نفسك على كل إنجاز صغير. المكافآت تساعد دماغك يربط العادة الجديدة بمشاعر إيجابية، وهذا يزيد من فرص استمرارك. وأخيرا، شارك هدفك مع شخص تثق فيه. لما تعلن عن هدفك لشخص ثاني، بتحس بمسؤولية أكبر تجاه تحقيقه، وممكن كمان تلاقي شريك يشجعك ويدعمك في رحلتك. هذه الطرق البسيطة راح تساعدك تبني أي عادة تبغاها بشكل تدريجي ومستدام. تذكر، التغيير ما يجي فجأة، لكن مع الصبر والمثابرة كل شيء ممكن. وقبل ما أختم، حبيت أشكركم على متابعة هذا الفيديو للنهاية. إذا استفدتم من المحتوى، لا تنسوا تضغطوا لايك وتشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد. وشاركونا في التعليقات أي عادة تبغون تبنوها، وكيف راح تطبقون هذه النصائح. دمتم بخير، وأراكم في الفيديو القادم بإذن الله.